السلام عليكم. نكملو إن شاء الله تعالى la méthode ديالنا PERT pour l'étude des trois estimations du temps. Donc on a pris le même graphique et le même réseau et on va faire une représentation graphique des trois estimations plus le temps espéré, c'est le TE ou bien le expected time pour chaque opération. Donc on va faire la même chose. Donc, comme vous pouvez voir ici, par exemple, l'opération A, le graphique a une base réduite. On peut faire la remarque visuellement, donc entre le 4 et le 6, donc la base elle est petite. Donc, on peut dire que la variation, la variation donc, elle est minimale, elle est réduite. Les estimations ne sont pas espacées. En revanche, l'opération B, elle est trop espacée et la variation, elle est grande. Donc, entre 8 et 12, déjà, c'est 4 jours de différence. Sachant que, ça, juste une remarque, lorsque l'espace entre A et M égale M et B, automatiquement, la moyenne est égale la médiane. Autrement dit, le TE, il sera égal ETM. C'est la forme, c'est le graphique est asymétrique, donc le TE, il sera différent de TM. Donc بالنسبة للجرافيك ديال A, les temps يعني قراب لبعضياتهم. دونك غادي نقولوا بأن لا بيرسون اللي عطانا لي زيستيماسيون ما عطاش لي زانتيرفال كبار. لكن بالنسبة لو بي دار خلا اون مارج كبيرة. بالنسبة لو سي اونتر لو 3 اي سي دونك مارج بليز او موان. ولكن نعاودو نرجعو لوبيراسيون اف كنلقاو واحد لا مارج كبيرة. دونك اونتر 6 et 14 jours, donc c'est 8. Déjà 8, il est... Si on finit, par exemple, l'opération au 6e jour, et si on finit l'opération au 14e jour, donc déjà la différence c'est 8, donc c'est beaucoup. Automatiquement ici, on va par la suite calculer la variance, donc on va trouver probablement que la variance ici elle est très grande. Donc علاش كنديروا هاد la valorisation bien d'étude ديال هاد لي استيماسيون لان لا باز ديال لو بروجي ديالنا بيرت سا سي لو طون ولو طون تيخصو يكون كوريكت. مثلا كاين عندنا ما بين لوبيراسيون ا ولوبيراسيون اف غادي نقولوا فينا هو لو طون اللي صحيح فينا هو لو طون اللي جوست غادي نخدمو. واش لو طون اللي تعطانا في لوبيراسيون ا او لو طون اللي تعطانا في لوبيراسيون اف باردون. حتى لدابا ما غنقدروش نقولوا راه ليستيماتور اللي عطانا لو طون في لوبيراسيون اف استيماسيون مزيانه اولا غنقولوا العكس بالنسبه لأ. يقدر تكون احسن من البي وتقدر تكون باردون لو ا مع لو اف تقدر تكون لو ا اللي احسن او تقدر تكون لو اف اللي احسن. مثلا غناخذ الحاله ديال هاد ليستيماتور ديال لو ا غادي نقولوا بانه هو اللي عطانا استيماسيون مزيانه. علاش؟ لان عطانا ريدويت ولكن ريدويت سافي ريان دير. ولكن هنا غادي نقول بان هاد ليستيماتور هذا الى اكسبيريمونتي دونك il maîtrise les outils ديالو الى اخره وبالتالي هذاك لو طون il est correct ou puisque il ne s'agit pas de notre premier projet donc on a expérience وتنرجعوا للارشيف ديالنا ولا تراسابيليتي ديالنا تلقاو بان هاد لو طون اللي هو ديال 5 جور ديال لوبيراسيون ا il se ou bien il s'est fréquenté beaucoup.
دونك اونتر 5 اي 6 جور اي 4 جور الى اخره. دونك تنقولوا بان هذا الطون هذا اللي بيان. ولكن حتى لو اف يقدر يكون بيان. علاش؟ الا كان فعلا نيت هاد لوبيراسيون تيكونوا فيها دي بروبليم، تيكون فيها دي زاتون، تيكون فيها دي زالي دي زيريغولاريتي الى اخره. دونك صافي ريان دير بان لا بيرسون عطانا واحد ليستيماسيون صغيره كنقولوا راه هاد ليستيماسيون الي بيان. يقدر يكون لا بيرسون il n'a pas pris en considération certains alias, certaines irrégularités où le temps il ne sera pas respecté par la suite et ainsi de suite. Donc بالنسبه لو اف يقدر يكون مالغري بان هاد لي لا فاريونس اللي غنحسبوها من بعد غادا تكون لا فاريونس كبيره، غنقدروا نقولوا بان راه ممكن بان هاد لو طون هذا راه فعلا نيت هذه هي لوبيراسيون، وبيان هذا هو لو سو بروجي. يقدر يدار في 6 جور، يقدر يدار في 8، يقدر يدار في 10، يقدر يدار حتى في 14. علاش؟ لان كاينين دي كونترانت دو برودكسيون دو فابريكاسيون اكسيتيرا. دونك هادو هما لي غرافيك اون جينيرال، هادو هما لي كان اللي كاينين، ما كاينش دي زوتر كا. يا اما تيكون الجرافيك تيكون سيميتريك، و اما تيكون اسيميتريك. بالنسبه ملي تيكون سيميتريك يا اما تتكون لا باز ريدويت وبالتالي لا فاريونس اللي غنشوفها بار لا سويت تكون صغيره، و اما لا فاريونس تكون كبيره. وملي تيكون اسيميتريك يا اما تيكون اسيميتريك فير لا غوش ولا اسيميتريك فير لا دروات. الا كان باغ اكزومبل مشى لا غوش، بحال مثلا غادي ناخذ مثلا لو جي. لو جي تنشوفو بان كتمشي من لو 1 حتى لو 4، وديجا لو لو l'espace entre A et M il est beaucoup plus important que l'espace entre le M et le B. هنا اوتوماتيكمون البلاصه اللي فيها ليسباس تما فين غادي تكون لو تي او. بمعنى ملي تتكون الاسيمتري ستادير نقولوا ليسباس في لا غوش هو اللي كبير، دونك كتكون لو ام كتكون لو تي او صغار من لو تي او والعكس. دونك هادو هما لي كان اللي كاينين. لكن مازال ما ساليناش من بالنسبه لي زيستيماسيون. خصنا نحسبوا لا فاريونس. لا فاريونس كما تعرفوا بان كاين عندنا لي زانديكاتور دو ديستريبيسيون. بالنسبه كاين لي زانديكاتور دو كونسونطراسيون وكاين لي زانديكاتور دو ديسبيرسيون. لي زانديكاتور دو كونسونطراسيون اون جينيرال كنقولوا كاين لا مويان، لي ديفيرون تيب ديال لا مويان. كاين المويان اريثميتيك، كاين المويان اريثميتيك بونديري، كاين باغ اكزومبل مويان هارمونيك، المويان كوادراتيك، مويان جيومتريك. بون هادو سون دي مويان على حساب لا سيري ستاتيستيك اللي عندك كيف. حنا عندنا سيري ستاتيستيك سامبل، دونك تنقولوا المويان اريثميتيك ديالنا. بالنسبه ملي تنمشيو كندويو على لا ديسبيرسيون، تنشوفوا ليسباس اونتر لي زيليمون ديال اون سيري ستاتيستيك. ولي زيليمون اللي تنخدموا بهم هما لي كارتيب اللي هو ستاندرد ديفيشن ولا فاريونس. يعني كنقولوا بالنسبه لي كارتيب اللي هو الانحراف الطرازي او الانحراف النوعي، ولا فاريونس اللي هي المغايره. دونك ملي تنكون كنخدم مثلا واحد البروجي ديال كيفي مثلا 30 40 50 اوبيراسيون، تنقدر نخدم مانيوال وتخدم غير فيزوال. ولكن راه ملي تيولي واحد لو بروجي كبير، لان سيرتو بالنسبه للبيرت ماشي كانت تخدم بها لي بروجي اللي تيكونوا صغار. لكن بيرت فين كتبان ليفيكاسيتي ديالها هي فين تيكونوا لي بروجي كبار. ولو بروجي ملي كيبدا تيكبر مثلا ملي كتوصل ل 100 والفوق، هنا تيخصنا نديكومبوزيو اسمهم. يعني خصك تبدا ما تبقاش خدام مانيوال. ملي كتوصل ل 100 تيخصك تولي تخدم بار اورديناتور. دونك كاينين دي سيستيم دي لوجيسيال اللي تيخدموا بيرت سي بي ام كوم سا. دونك حتى هاد لي كالكول كيداروا دون مانيير اوتوماتيك. يعني كدير انت كتسيزي لي دوني ديالك الى اخره. بالنسبه ملي تيكبر لو بروجي، دونك اسمولا تيخصك دير دي سو بروجي. في بلاصه حنا دابا خدمنا اوبيراسيون، انت بالنسبه لك الاوبيراسيون كتولي هي واحد لو سو بروجي كي
constitué par différentes opérations et étapes. وفي هذا لوكا هذا ما كتبقاش تقدر تشوف لا فاريونس دون مانيير فيزوال. هنا تيخصك دير تخدم دون مانيير انفورماتيك ou bien انفورماتيزي. تيخص دير الكالكول. دونك تقدر دير دي روكيت وكدير لو ترياج مثلا بار كرواسونس بار اوردر كرواسون ولا ديكرواسون وتتخدم اليمون بار اليمون. دونك بالنسبه لينا حنا غادي نكالكيليو لي كارتيب. لي كارتيب بالنسبه للوكا ديالنا هو لو بي، يعني كنمشيو ليكستريميتي ادروات موا ليكستريميتي اغوش اللي هو الانترفال افري ديال الانترفال ما بين لو ا اي لو بي كنديفيزيوه على 6. دونك هذا هو لي كارتيب في هذه الحاله هذه. دونك وحنا ما غنحسبوش لي كارتيب. حنا عندنا الغرض دابا ولو ان لا ليكتور سوا تيتيليز لا فاريونس و تيتيليز لي كارتيب سي لا ميم شوز، لان بجوجهم تيعطيونا سو سون دي انديكاتور دو ديسبرسيون تنديرو بهم ميم ليكتور. مي بون اون جينيرال تنستعملو لا فاريونس ولكن تنكالكوليو لي كارتيب و لا فاريونس اللي هي تساوي لي كارتيب على بويسونس 2. دونك غادي نحسبو لا فاريونس بالنسبه لهاد لي غرافيك كاملين باش غادي نشوفو. دونك بالنسبه لو في اللي هي لا فاريونس ديال لو ا هي 0.11. نورمالمون كنا فيزوالمون شفنا بان ليسباس صغير، دونك اوتوماتيكمون لو في غادا تكون صغيره. دونك اون جينيرال au fur et à mesure la variance augmente, la dispersion augmente et inversement. Donc la variance il est directement proportionnel avec la dispersion. ملي تتكبر لا فاريونس تتكبر لا ديسبيرسيون، بالتالي لا ديستونس اونتر لي زيليمون ديال لا سيري ستاتيستيك تيكبروا، بمعنى لي زيستيماسيون ولاو كبروا ولاو عندنا اون مارج كبيره والعكس. دونك حنا غادي نشوفوا بان لا فاريونس بالنسبه لو ا لو او لو دي، يعني بالنسبه لو ا اي لو او دونك لا ميم شوز، لو دي لو سي لو جي دونك 0.25. دونك غادي تكبر، لكن دائما غادي نجيو لو اف غادي نلقاوها هي الكبيره. علاش؟ لان ديجا تنمشيو من لو 6 حتى لو 14. دونك علاش كنديرو هاد لا فاريونس هادي؟ باش تنجي نديرو جوجمون ديال هاد لي جيستيماسيون. لان فينالمون مثلا ملي غادي نمشيو لوبيراسيون اف وغادي نطلبو دي زيكسبليكاسيون، الا كانوا دي زيكسبليكاسيون ما كاينينش دي ريزون علاش هاد لي جيستيماسيون بحال هكا كبار، خصنا نعاودو لي جيستيماسيون ديالنا. ولكن الا كانوا دي جيستيفيكاسيون مالغري لو في كبيره، راه ما كتعنيش بان في كبيره راه خايبه او العكس، او بان الفي ديال لو ا صغيره دونك راه الي بيان. يقدر يكون لا ريسيبروك. دونك هادشي اللي كنا تكلمنا عليه. دونك هذا واحد لوتي اخر دو بلوس اللي كيخلينا نعاودو نديرو ليفاليوسيون ديال حنا شنو كنا قلنا في بيرت، هي الريفيو تكنيك دو ريفيزيون. دونك حنا تنديرو ريفيزيون ديال لي دوني، لان هادو هما لا باز ديال لو بروجي كامل. دونك تنقولوا l'incertitude est donc directement proportionnelle avec la variance. Directement proportionnelle avec la variance. دونك شي كنا تكلمنا عليه. دونك الان غادي نعاودو نرجعو للميم البروجي ديالنا، و سيت فواسي اون فا كالكولي لو تي او او بيان لو او اس اللي هو الايرلي ستارت تايم، وكاين عندنا ال اس اللي هو الليتست ستارت تايم. دونك الهدف نعرفوا c'est-à-dire لو طون. كندوي دابا على لو ديبي. كاين عندنا لو ديبي اي لا فان. لو ديبي كاين فيه جوج، او بلي طو او بلي طار، ولا فان او بلي طو او بلي طار. دابا غادي نحسبوا لو ديبي و بار لا سويت غادي نحسبوا لا فان ديال لوبيراسيون باش نعرفوا امتى لوبيراسيون كيخصها تبدا وامتى لوبيراسيون كيخصها تسالي او امتى غادا تسالي. قلت امتى خاصها تسالي وامتى غادا تسالي، امتى ممكن تسالي. لان ملي تنكونوا كندويو في الشومان كريتيك il s'agit des événements critiques, il s'agit aussi des opérations critiques, c'est-à-dire ils n'ont pas le choix. لا مارج زيرو وغادي ندويو فيما بعد على لا مارج، بمعنى كيخصهم يبداو في واحد الوقت وكيخصهم يساليو في واحد الوقت. لكن بالنسبه لي جوبيراسيون كريتيك كتكون عندهم واحد لا فليكسيبيليتي، كتكون عندهم ان مارج. كيقدر يكون عنده روطار سون افيكتي لو بروجي كامل او سون افيكتي لي جوبيراسيون اللي غادي يجيو من بعد منه. دونك
غادي ندويو على لو تي او اللي هو الاو اس الاورلي ستارت تايم اللي هو لو دي بي او بليتو. دونك بالنسبه لوبيراسيون ا امتى خصنا نبداوها؟ دونك دائما لو بروجي كيبدا في لو تي زيرو. لو تي زيرو يقدر يكون هو اليوم، يقدر يكون هو غدا، يقدر يكون لا سيمين بروشين، يقدر يكون من بعد شهر، من بعد شهرين، من بعد عام. دونك لو تي زيرو هو لا دات دو ديماراج دو بروجي. دونك زيرو. دونك خصنا نعرفو ليطاب جوج امتى غادي نديكلونشيوه. ليطاب جوج شنو المعنى ديالها؟ هي كتكون كتفيني لي زوبيراسيون اللي قبل لو كاينه عندنا وحده، وكتديكلونشي لي زوبيراسيون اللي من بعد. دونك حنا امتى غادا ديكلونشي لينا هي لي زوت اوبيراسيون اللي جايين اون افال الا لي زوبيراسيون اون امون كملوا. حنا عندنا غير وحده اللي هي لو ا كي خصها 5 جور. دونك اوتوماتيكمون لو او اس ديال لو 2 اللي هو لو تي او غتكون عندنا 5. ديجا تنشوفوا هنايا الراجل ديال الكالكول دو اس اريا ستارت تايم تيقول لك بروميير ايتاب يعني الاو اس كيكون ايكال زيرو، وبالنسبه من بعد لي زيتاب اللي جايين اشنو هو تيولي الاو اس ديال ليتاب بريسيدونت بلس لو تي او ديال لوبيراسيون اون كور. يعني لوبيراسيون اللي تندويو عليها اللي غادي نديكلونش يعني لوبيراسيون اون كور. دونك كوم سا كيولي عندك واحد لو ديبي اي لا فان ديال لوبيراسيون. دونك لو ديماراج ديالها تيكون هو لو او اس ديال لي زيتاب اللي قبل، ولا فان ديالها غادي يكون هو الاو اس اللي قبل بلس لو طون ديالها. دونك لا ميم شوز بالنسبه لو 3 غادي تكون لو 10 بلس 5 لان عندنا لو اس اللي قبل هو 5 ولو بي ايكال 10 دونك سي 15. دونك غادي نكملو كوم سا. ملي غادي نجيو من التحت لا ميم شوز دونك كاين عندنا 8 بلس 5 دونك سي لو 13. مي هنايا في ليفينمون او بيان ليطاب 5 نورمالمون غادي نلقاو جوج لي طون، حنا تناخدو لو كبير. غادي نلقاو لو 15 مع ديال الاو اس ديال لو 3 هو 15 بلس لو طون ديال لو سي اللي هو لو 5 غادي تعطينا 20. ولكن الا جينا من التحت غادي نلقاو 13 بلس 4 سي 17. 17 ما يمكن ليهاش ديكلونشي لينا لو اف، لان باش ديكلونشا لو اف كيخصنا لو سي تكون سالات اي لو او تكون حتى هي سالات. وهادو غادي نساليو امتى؟ الوقت ملي غادا تسالي لوبيراسيون اللي لو طون ديالها اللي اكبر اللي هي لو 15 بلس 5 اللي هي لو 20. دونك غادي نكملو دائما كنبقاو كنزيدو غنزيدو لو 10 ديال لو اف ونزيدو لو 3 ديال لو جي. دونك غتكون لا فان ديال البروجي يعني اللي هو لو اس ديال لا فان اللي هي لو تي او اللي هي لو تي اس. دونك هي 33. دونك هاد العمليه كنسميوها الفورورد باس اللي هي يعني تمشيو اون افون يعني اون امون باردون اون افال يعني كتمشي من لو ديبي لا فان. لكن دابا غادي نمشيو مارش اريير باكورد باس. علاش؟ لان غادي نحسبو تو سامبلومون لو ال اس اللي هو latest start time. دونك الا كنا حسبنا في الاول early start time اللي هو لو ديبي او بليطو، دابا غادي نقلبو على اشنا هو اخر وقت اللي ممكن نديكلونشيو فيه لوبيراسيون سون افيكتي لو طون توتال او بيان لا ديوري دو بروجي. دونك غادي نجيو سيت فوسي ليطاب 7. دابا غادي نتمو جينا راجعين من لو 7 لو 6 لو 5 اكسيتيرا. شنو هو غادي يكون لو تي ال او بيان لو ال اس ديال 7 اوتوماتيكمون اي سون بونسي غادي يكون هو لو اس ديال لوبيراسيون 7 اللي هو 33 بور دو ريزون. الريزون الاول عندنا الشومان كريتيك
بالنسبه للشومان كريتيك لو اس كيكون هو ال اس. كنشدو ال اس دائما حتى ملي غادي نبغيو نحسبو لي مارج، سيرتو لا مارج توتال، غادي نقولو ال اس موال او اس ايكال، بالنسبه راه كيكون ايكال زيرو في في الشومان كريتيك. وفي الشومان نون كريتيك غادي نلقاوه بوزيتيف، تما كتكون عندنا اون مارج، نقولو مارج توتال. دونك هذا السبب الاول، لان لو شومان كريتيك، لان هذه اوبيراسيون بيان ايطاب 7 هي ايطاب كريتيك. السبب الثاني هو ان هذا هو لا فان ديال البروجي. لا فان بروجي نورمالمون اون سيبوز بانه غادي يسالينا في لو 33، وكنعرفوا بان هاد لو 7 راه هي كتفيناليزي لنا شي حاجه وكتبدا شي حاجه اخرى. لو 7 ما عندما غادا تبدا لنا، اللهم الا كان هذا ان سو بروجي. دونك بالنسبه لنا ال اس غادي يكون 33. دونك ها هو بالنسبه للريغل ديالو، ال اس ديال الديرنيير ايتاب هو الاو اس، ومن بعد كتجي كدير ال اس موان التي او ديال ليطاب، يعني ال اس ديال ليطاب بريزونس موان لو تي او. دونك كاين عندنا لو 33 وغتم غادي نراجعين، غنديرو 33 موان هاد لو 3 اللي غتعطينا 30 موان هاد لو 10 هذا اللي غادا تعطينا لو 20. دونك دائما في الشومان كريتيك حنا بلا ما نبقاو نحسبوا بزاف غادي نلقاو ال اس ديال لو 3 غادي يكون هو هاد لو 15 هذا. ولكن بالنسبه ديال الكات غادي نلقاوه مختلف على لو 13، لان غادي نشدو لو 20 موان لو 4 كتعطينا 16. دونك اونتر 16 و 13 كاينه اون مارج بوزيتيف اللي هي 3. دونك كاين عندنا هنا اون مارج توتال. دونك غادي نشوفوا لا مارج من بعد. دونك انسي دي سويت. دونك غادي نمشيو بالنسبه للجوج، لان اوبيراسيون كريتيك ضروري غادي يكون عندنا الاو الاو اس غادي يساوي ال اس، وغادي نرجعوا لوبيراسيون ليطاب الاولى ديالنا ال اس ايكال 0. دونك هذا كنحسبوا الايرلي ستارت تايم والليتست ستارت تايم، يعني هذا لو ديبي. بقى لينا غادي نعاودو نحسبو لا فان او بليطار اي لا فان او بليطو. دونك هادو هما 4 ديال لي زيلامون اللي تنحتاجوهم باش تنحسبو لي مارج. وكنعرفو بان كاينين 4 ديال لي طون، كاينين 4 ديال لي مارج اللي غادي نشوفهم بار لا سويت. دونك قلنا فورورد باس باكورد باس. دونك سيت فوا-سي فان او بلوتو اللي هو ال اف، earliest finish time، وكاين عندنا ال اف اللي هو latest finished time اللي هو فان او بلوتو. نفس الشيء حتى هما كاين عندهم الفورورد باس والباكورد باس، كتمشي اون امون و كتمشي اون افار. دونك غادي ناخدو الميم بروجي. المهم باش نقول لكم قاعده عامه بالنسبه للشومان كريتيك، لي مارج يكونوا زيرو، ولو ديبي او بليطو كيكون كيساوي لو ديبي او بليطار، لان مارج كتكون زيرو. وما كتكونش عندنا لو شوا نبداوه او بليطو ولا نبداو او بليطار، لان او بليطار هو او بليطو. دونك لا ديفيرونس سي زيرو. دونك لو ديبي او بليطو et le début au plus tard égale la même chose، ولا fin au plus tôt مع لا fin au plus tôt تا هما كيتساويو. دائما هادشي هذا في الشومان كريتيك. دونك لو اف اللي هو fin au plus tôt بالنسبه لو 1 ليطاب 1 قلنا كتبدا بشي حاجه وكتسالي شي حاجه. دونك هي ما عندها ما غتسالي، هي غادي يلاه ديكرونشي لو بروجي. انت غادا ديكرونشي هنا، غاديكرونشي هنا في لو تي زيرو. دونك وبالنسبه لوبيراسيون، بالنسبه لوبيراسيون اللي هي ا كيخصها 5 جور. دونك ليطاب جوج باش تديكلونشي لينا لوبيراسيون بي اي لوبيراسيون دي كيخصها
تكمل الأ، يعني الأ غتكمل في لو 5. دونك وكنبقاو كنزيدو نفس الشيء كيف ما درنا ليكزومبل اللي فات. Donc le 15, le 13 et le 20, le 30 et le 33. Donc c'est presque la même chose. Donc calcul ديال LF latest finish time هو on suppose باش latest finished يعني la fin au plus tard تكون بديتي ديماريتي au plus tard. وإلا غتمشي la fin au plus tôt on suppose بأنك بديتي au plus tôt. دونك كتبقى عندنا 33 تما غادي راجعين نفس الشيء. 33 moins 3 égale à 30, 30 moins 10 égale à 20 et le 20 moins 4 غادي نلقاو 16. الفوق سي زيرو بالنسبة للمارج، من تحت كاين عندنا 16. دونك هنا كاين عندنا اون مارج ديال 3. هنا غادي نلقاو اون مارج ديال 3 في لو 4 لأن كاين عندنا ديفيرونس ما بين 16 و 13. دونك غادي نلقاو ال اف ديال لو 2 ايكال لو اف اللي هي 5 وال اف ديال لو ديماراج ديال لو بروجي دونك 0. غادي ناخذ واحد ليكزومبل هنا. دونك هذا واحد لو سو بروجي. دونك كاين عندنا لي زيتاب. دونك غادي يتموا غادي كيف ما جرت العاده بالنسبه ليطاب الاولى. دونك لو اس ديالها سي 0. دونك غادي نتموا غادي بالنسبه لو 2 سي 2 لان ا ايكال 2. دونك بالنسبه لو 3 ديجا بي كاينه 9 دونك سي 9. بالنسبه لو 4 سي 8 لان سي ايكال 8. غادي نمشيو لو 6. 6 تيجيو ليها جوج ديال لي زوبيراسيون. دونك خصنا ناخدو لا لين اللي كبير. واش غادي ناخدو لو سي اي لو دي كاين عندهم 12 اولا غادي ناخدو لو بي اي لو اف اللي كاين عندهم 12 بلس 9 اللي هي 21. دونك تناخدو لو 21. دونك غادي نمشيو لو 5. دونك كناخدو لو 21 بلس 3 ايكال 24. وبالنسبه لو 7 اللي هي 21 aussi بلس 3 ايكال 24 بلس 10 اللي هي 34 من لي دو كوتي. دونك هنا اوتوماتيكمون كاين عندنا جوج ديال لي شيمان كريتيك. كاين عندنا الشيمان كريتيك اللي هو لو 1 3 6 5 8. كاين عندنا الشيمان كريتيك الاخر اللي هو باردون لو 1 3 6 7 et 8. دونك جوج ديال لي شيمان كريتيك. دونك غادي نرجعو لل اس. فين ما كاين عندنا شيمان كريتيك ال اس غادي تكون كتساوي لو اس، ما كتكونش اون مارج. هنا لي مارج فين غادي ممكن يكونوا غتكون عندنا في لو 2 وفي لو 4. من غيرهم ما غتكون حتى شي مارج. دونك اوتوماتيكمون غادي تمشي لي زيتاب كاملين باستثناء جوج والربعة غادي دير فيهم ال اس كتساوي ال اس. لكن بالنسبه للجوج والربعة غيكونوا مختلفين. غادا تكون ال اس غتكون كبر من ال اس. دونك حنا شفنا ال اس بالنسبه لو 4 كاين عندنا 17 و 8. دونك اوتوماتيكمون كاين عندنا هنا اون مارج ديال 9. وغادي نجيو لو 2. دونك نكملو بالنسبه لو 3. دونك اوتوماتيكمون دونك هذيك راه شومان كريتيك او اس غتكون كتساوي ال اس. وبالنسبه لو 2 كاين عندنا ال اس ايكالا 17 موان 2 ديال او اس. دونك غتكون عندنا اون مارج ديال 15 وهنا اون مارج ديال 9. دونك هذا الشومان كريتيك الاول اون روج، الشومان كريتيك الاخر اون نوار. دونك هنا غادي نديرو لي باتمون اللي هما لي مارج. وغادي نلقاو حنا لقينا ديجا بالنسبه لو 2 كاين عندنا 15 وبالنسبه لو 4 لقينا فيها 9. هادو سون با دي زيتاب كريتيك، سون با دي زوبيراسيون كريتيك.
ولو ريست كله شومان كريتيك. دونك كاين عندنا دوبل، عندنا دوبل شومان كريتيك، يعني عندنا جوج ديال لي شومان كريتيك. دونك كاين في واحد لو بروجي تقدر تلقى فيه شومان كريتيك واحد، تقدر تلقى فيه بليزيور شومان كريتيك. دونك نكتفي بهذا القدر، وموعدنا يتجدد إن شاء الله تعالى في الحصة الجاية إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.